يا جماعة الخير. تكونوا بألف خير. لا تطلعوا السيارة ورانا وسخة شوي. شو هاد؟ مو شوي. لا. مو شوي، مو بس شوي، على الكاميرا مبينة سودا. والله شفتوا يا جماعة، نحن اليوم سرقنا قناة نور. نسوق سيارته كمان. كمان. طيب يا جماعة، اليوم راح يكون سرقنا الفيديو أعضاء عبارة الفريق عن تبعه. مقلب بنور. سرقة، راح نسوق سيارته. يعني شو؟ هذا يا مفتاح. سراقين يا هو حرامية. راح يكون عنده مفتاح. طبعاً ما مفتاح. مفتاح الاحتياطي جبته من البيت. راح نسرق سيارته ونغير مكانها، تمام؟ ونطلع على الاستديو. استنى تحت لا اطلع. نور جاي بكير لي اول مرة اليوم. جاي بكير وقال لي جيب معك الكاميرا، قال لي جيب معك الكاميرا، بس انا راح اسوي حالي سيارة الكاميرا، بس نطلع فوق على الاستديو راح اثبت كاميرات ونقول له يا نور انا نسيت الكاميرا وراح نسجلها مرة ثانية. فراح ينزل ما راح يشوف السيارة. وين السيارة؟ ما يهون، سرق انور السراق. فخلينا نشوف اطلع يلا. انزل يا سراق يا حرامي. ليه؟ يا نشال على قولتكن. كل المقالب اللي عملها فيني والله يلعن. انا من يومين عملت فيها مقلب كمان يا جماعة، مو من يومين. نور انا ما دخلني، انا بس عم صور. okay. ايش توقع ردة فعل نور؟ والله انا برايي بده يجن الولد وفورا ما راح يعرف ايش لسه ما انبسط فيها حرام. نحن هي مهمتنا كفريق نورمال، ما نخلي حدا ينبسط بشيء. شو عم خلي متابعينا كلهم ينبسطوا ويضحكوا؟ وغمت اب ليش ما قلت قصدي الفريق، أعضاء ست؟ الفريق. محمد ليش ما انا حالف ما اسوق لحتى اجيب الشهادة. وايمت ناوي ليش تجيبها؟ هيك؟ والله بطل عليها ابدا اصلا. انا ما بتلزمني، الشوفير الاساسي ما بتلزم هاي معلم، ما بتلزم. هاي ما بتلزم. محمد هلا بدنا نروح على الاستديو مشي؟ يعني بحياة الله. ها؟ طب اسمع، خلينا نروح لا نود. والله والله والله. تعبان تعبان. يوم فيها الزواج بلا والله مين من الحلال؟ واحد نفسه ابيض بس كل عيون عيون لون. كمان صور. طب شوف هيك. انا نصور نور. بص يا باشا. يلا انزلوا جيبوا الكاميرا. انا نسيت ما اخذت ازاز شيء. اطلع. خلاص يلا. تعال ننزل سوا. قول اللاقى جوتشي. انزل، تعال تعال تعال. نزلت وانوار. ما تعذبت فيه تحت بجيبه بتطلع. لا بدي انزل معك. اعطيتك عشان ترجع بسرعة بسرعة. ايش يصير؟ ناقصة 3 ساعات هيك تحت. تعال ايش امك؟ يا السيارة سيارتي يا غبي. لحظة يمكن فوق حاسس فيه كمان عطيتها معها بصفتك. لا الله ما صفيتها. انا وديت مدى السيارة مدى. اوه فوق فوق اظن. انا صفيتها هون بتذكر. ما شفتها لكن صفيتها انا هون. كان سيارتك قدامي. لا لا جحش ما سيارتي انا كيف سيارتي لا. ما عنده مفتاح السيارة. دولة البوليس. والله اطلع يا جماعة. هون كانت البوليس. طيب هون كانت والله، هون كانت. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش الحظ؟ ايش في يا جماعة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. كيف هي اول مرة؟ ليش؟ وين صفينا هالسيارة؟ شلون صفينا السيارات؟ مو صفيتها؟ مو كنت معي انت؟ ما صفيتها تحت البيت. اي تمام تحت البيت. السيارة ما موجودة يا محمد. ما موجودة؟ شو السيارة موجودة؟ والله ما بمزح. مو صفينا هنيك تحت؟ ايه. ايه وينها؟ رشاد رشاد رشاد، طب ايه البوليس؟ السيارة هون تحت؟ ايه. مستحيل يكون رافعة، مستحيل يكون رافعة لأنه مسافرين مكان نظامي نحن. حد جاب سيارته؟ مستحيل ياخذها. قدام باب بناية؟ لا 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 بجوز حدا ينزل لا لا جنب الزبالة، ما في جنب الزبالة. دخل في باب بناية. ما ما لا لا لا. طلع واحد سرق شغله من عنده. ما انسرق، بكل بلدية انا عم بسمع سرقات كثير. ايش نوع البلدية؟ هون ما بعرف. انا بسمع سرقات كثير باسطنبول. بس ما يكون لا. شو كان رقم البوليس؟ 150. تليفوني ما في بطارية أنا. نسيت البوليس. أها. ما لها غير مفتاحين. مفتاح عند ابوي، مفتاح معي. وما تنفتح غير هيك. وين وين بسألك اياها؟ يا محمد هون كان. ما بحسن ما عنده شهادة. لا اول شيء لو حدا سرق حدا يسرق لانه حيلا ولا انا دائما بصف ما بحكوا شيء. محل بوليس بده بوليس بده يجي ياخذه، عرفت كيف؟ دقي انت، دقي لهي، ليش؟ الو مرحبا، hayırlı işler. Nasılsınız? Bizim şöyle bir şey var. Arabamız aşağıda duruyordu bizim evimiz orada ama bir çekmişler mi? Onu nasıl bilebiliriz? Hazarlandı bir dakika. Çalındı da olabilir. اوه الدفتر والهوية وكل شيء جوا. بدي الدفتر، طيب هلا بدي اروح البلانة ما حفظانة؟ Hı hı. ولك الرخصة والكروت البنك تمام. والهوية كلها جوا. لا طيب ما ما لي حفظانة. طلعوا عليها اذا تمام. Evet, evet. يعرفوا. ايه بدهم رقم هذا. 3 4 171. الترجمة. بيقول رقم الهذا قبل ما يسحب السيارة، بيقول رقم السيارة. شو ما سمعناش؟ شو ما سمعناش؟ شو وين نحن اخر؟ أشهد أن لا إله إلا الله. انا 2022. أنا والله انور كبيرة قدرا. ابدا انا زعلان والله. شو بتحب بالله العظيم. حلوكم عم ضحك والله. طب قوم نزل دور على المشكلة شارع شارع. لا بس يا جماعة جد كثير قلم صعب انه لا لا. افتحوا افتحوا مينيوز بربك، أنا عندي هلا على تليفون يارا. شو وضعكم انتم؟ روحي يا نور، روحي روحي مع شو. نور، انوار انوار افتح. روحي لهنيك. افتح مينيوز. روحي لهنيك وانت كمان حقيقة، وانت كمان حقيقة. لكن تعرف قفطاس وبتضحك ولا كأني في شيء. اشرب حاجي. خلاص شباب، وانت كمان انت ثاني. خلاص كنت زي ما قال سيارته عم تضحك. دايما ضايع بيكون الترافيك ياخذها. مستحيل ياخذها. شو اول واحد اشترى سيارة؟ شو اول واحد اشترى سيارة؟ ام الغريب بياخذوها، خلص بقى. حيلا هلا بوليس بده يوقفون. ما معتاد. حتسألني شو اسم اللعبة؟ لا تسأليني، خلاص. الله اشرح عليه، شو ما انتم مو انت مو انت عايشين وسطكم زي ما اشرح على الله، سيارة راحت بدنا نعرف شو الحل. بس انا دقت للبوليس مش قالوا 24 ساعة. لا بس انه هلا كل شيء ام بي بيوقفونا، 24 ساعة. عرفت كيف؟ الترافيك بيكونوا عطوا خبر للهيدا، ما شفت كيف بيوقفونا احيانا بيطلعوا على الهيدا على الهيدا. طب انت متأكد ما شفتها لتكون؟ انا صفيتها مخالف، خلصونا بس سكتوا شوي. مخالف صح. انا برايي ننزل نطلع من شوي. هلا طالما اعترف انه صرت مخالف. تعالوا نحن كمان يعني. بس يا بنات. تمام، شلون راحت الكاميرا كمان، شلون نصور؟ يا الكاميرا في قلبها؟ الهوية، الهوية وقلبها. لك الهوية هيني بترجع، بس الكاميرا. الهوية بترجع عندنا. بس السيارة أغلى من الكاميرا وأغلى من الرخصة جواتها، كل شيء جواتها. بس الكاميرا والسيارة ما حدا بيثبت إنه كان فيها كاميرا. وننزل دور. ايش هو ولد صغير ضايع نسيت عليه بالجامع، سيارة رايحة. يعني بركي حاجة مخربة صفة بغير حالة. شو لك هدول البوليس؟ خرجكم صفة. شو لك؟ خرجكم صفة. قالوا لي خلال 24 ساعة برد لكم خبر. بتذكر جنب الزبالة. وإذا ما لقيتوها خلال 24 ساعة رجعوا دقوا لنا. خرجكم اللي شافوها بس ياخذوها يغسلوا لنا اياها. حماد حماد. ليك نور في ستاربكس، اشرب ستاربكس وروق. خلص 24 ساعة. لك منيح مالك انت دافع حقها، هدية هدية خلص. إذا هدية. طلعت مصمت حق سيارة جديدة. صرفته. صرفته. وين صرفتوا لك كل هالقد مصاري؟ طلع شحال تساعدين ضيع سيارته وانت انزل طلع لها، حرام والله حرام. ننزل سوا. قوم تنزل طلع عليها. قوم ننزل. لا لا لا. سألتك تكرهون شيئا هو خير لكم. استنى هدي غيرها. استنى البلوك، استنى الشرطة. الغايب عذره معه. والله ما ببرك معكم. موبايلك؟ قسما بالله ما ببرك معكم. باص ايدي زمان سبب غير شعر نسيان هذيك المرة. باص ايدي انا. ما كنا معه لا. والله؟ ننزل ندور. لا حدا ينزل معي. استنى استنى هلا بننزل ندور. يا نور طول بالك، خلص خبرنا يعني. لا حدا ينزل معي عشان ما اخرع على ادخل على الارض. خراع على البرك معكم في مرة ما ببرك معكم انتم. يا محمد يا محمد يا نور ليك انا مستحملتك، انا صار لي كثير. راح راح، لك الحقوا جيبوا، جيبوا انوار، جيبوا جيبوا انوار، جيبوا. طيب يا جماعة، هلا انور راح يجيب السيارة ويجي. طلع الحظ متابعين يتصور معه. طلع يا حرام ساكت سكتة متحملة. محمد تركتك فوق، ما بدي اغلط، ما بدي اقلل احترام، انت اخوي كبير، خلص روح. وش ادخل يعني حقك؟ يمكن هاي؟ لا مو هاي. تعال ادخل بالشارع، تعال لا. ننزل الشارع حوالي 10. ايه زملو زملو زملو. طلع صار كابر، صار عندي من ورا الحاوي. ورا الحاوي، وقف وقف شوي. يا حلو يا حلو. عبرنا وخذ. والله بقعد محمد. والله يمكن اخذوها على المغسلة يغسلوا لك اياها. يا هي سيارة وسخة، هي سيارة وسخة، هي سيارة. خلاص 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 يا نور، يا نور يمكن اخذوا لك اياها على المغسلة. انور لك هات السيارة صراحة نظامي. خلص محمد هون لحد ما خلص تعال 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 كلهم على بتقدر تسافر معه، تعال كلهم على ما صار. انور هروب هروب هروب، والله هروب، والله هروب هروب هروب. لا والله حلوة. انوار هروب فاضي بريشك. بس روح طفي الكاميرا ولا جد زعل. روح راسك. طب لا، تعال شوي، تعال شوي، تعال شوي، تعال ربك خلاص. تعال شوي، بس بس بس. تمام. يا انوار رجعت محل ما هي؟ لا مو هون كانت، ما اتفقنا هيك. محمد. تعيش وتاكل غيرها، تعيش تاكل غيرها، السيارة راحت، تعيش تاكل غيرها. يو تليفونك، تليفونك، يو يو تليفونك، يو يو طب تليفونه يو متوحش. ايه هو اساسا هو مو عصبي. اساسا هو مو عصبي، ايش سوى يا زلمة؟ ضربني. انا اخوه كثير ضربنا له كسر راسه. انا فركت، فركت انا، انا فركت انا. يا عم مش عليه التصوير كده ولا حاجة. مدينة؟ والنبي. والله مدينة اخوي الكبير. والله العظيم. اخوك الكبير لازم تحترمه. خلص. طب تعال شوي، لك شوي، تعال تعال لك، تعال. مقلب تبع عيني وراسي. تعال ننشره. طيب ننشره، تنشر قناتك؟ لا لا انشره، انا ده لازم اقول لك انشره والله العظيم. رح خليك تقرف سنونك، استنى عليك. تعرف سنونك؟ شو يعني قرف سنوني؟ رح تعرف هالشيء بس ما هذا سألك، هذا حط لك في هوليوود. والله احتمال، والله اخوي كريم والله. والله العظيم اذا خليك تعرف سنونك المتابعين كلهم رح يشهدوا على الشيء. خلاص هلا طلع ما له صار نورة، سامحنا، تعال تعال خلينا. ما علي له، تعال. ما في. يوم هي الفيديو خلاص خلص خلص. هاي غبية، واحد ضيع سيارته بتضحك. غبية شي انت. هاي كانت نهاية الفيديو. يلا بس احكي، هاي كانت نهاية الفيديو. وعد مني لكم اخلي محمد ابي يكره حاله ويكره اسنانه. خليه يكره اسنانه، استنوا شوي علي. سنة حلوين مو؟ رح خليه رح تكرهه. بدي اجيب له سوسات. كان معكم نور الدين، فريق نور نار، سلام يا جلادين. رح حطوا لي لايك، ايدي مردودة.